مساء النور البنات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم من جديد في مطبخ ام روان. اليوم عندنا واحد التحليه كتجي رائعه بزاف ولذيذه، وجربتها وجات رائعه وبغيت نشاركها معكم باش تجربوها حتى نتوما تقدموها في مائده الافطار، وكتجي ساهله في التحضير، المقادير ديالها في المتناول بزاف. دابا غنبداو المقادير ديالها، وفي نفس الوقت غنحضروها لانها سهله ما كتحتاجش بزاف. غنحتاجو ليها عجينه الكنافه. نصاوب الكاميرا باش تبان مزيان. واحد القدر ديال عجينه الكنافه. انا كنت خديت 500 غرام، اي نص كيلو من عند السيد. كنت دوزتو في لا فيديو ديال السوق، تيبيع هنا في اكادير في سوق الحد. خديت من عنده نص كيلو، استعملت تقريبا هي 300 غرام، وغندهنها بكاس الزبده مذوبه. غنخوي عليها، خليتها طويله، كاين على حسب الوصفه. انا بغيت نخليها هكا طويله، ما نقطعها طريفات صغار، وغندهنها بهذيك الزبده مزيان حتى تشربها مزيان. بقي كتحليها على هذا الشكل هكا. هنا كيكونوا دوك الشعيرات ملاصقين، تحليهم مزيان بصباعك باش تشرب مزيان الزبده كاع اللي درتي ليها. ان الكنافه كتحتاج بزاف الزبده، هي اللي كتساعدها باش كتحمر وكتجي مقرمشه. نتوما على هذا الشكل كنبقى كنحل هكا حتى نحس بها كلها، ديك الشعيرات ديال العجين كلها شربت الزبده. ديك الساعه غادي تبداي تشكلي فيها كيف ما بغيتي. انا اليوم بغيت نديرها في المول ديال لي كاب كيك، وانتي سيداتي لك الاختيار، يمكن ديريها في لي طاس تشكليها فيهم، ولا كيف ما بغيتي. يمكن لك تشكليها كيف الطريقه اللي عرفتي غادي تشكليها بها. لو انك تحليها هكا، ديك الشعيرات يتفرتوا بيناتهم، يتحلوا وتدخلهم الزبده. دابا حسيت بها كلها زعما شربت الزبده مزيان. غنجيب المول ديالي وغنبدا التشكيل ديالها، وانتم تابعين معايا الطريقه. كي كندير كي كنحلها هكا، خليتها طويله انما ما محتاجاش ليها تكون مقطعه قصيره. كلها تشربت ديك الزبده، داك الكاس كافيك. ممكن ديري كاس تخلطي زيت وزبده، انا درتي الزبده. دابا غادي نمروا للتشكيل. هانتوما كتلاحظوا البنات بعد ما كملنا الدهين ديال العجين بالزبده، دابا غادي نبداو نشكلوها. غادي نعمرها بهاد الشوكولا. انا استعملت هذا جالاكسي كيجيبها لذيذه بزاف. جبت المول ديال لي كاب كيك. غنبدا التشكيل ديالها. هانتوما لاحظوا ساهله، ماشي شي حاجه اللي صعيبه ولا ساهله. كناخذ واحد القدر ديال عجين الكنافه نحطوه في المول، نحاولوا نستفوه هكا على شكل عشيش، ونخويو داك الوسط باش نحطو الشوكولات اللي عندنا. داكشي علاش كنخليها طويله، باش نشكلها على شكل عشيش، ما نقطعوش طريفات صغار. كنحطو الشوكولاط الوسط، كنجيبو قدر من العجين اخر، كنغطيو به داك الشوكولاط، وكنغطيو كنبركوه شويه.
حتى تنكملو عليه كناخدو كاس ولا زليفه صغيره المهم شي حاجه وكنبركو عليه مزيان على هاد العجين باش تتماسك بيناتها ملي طيب تماسك العجين بيناتهم وباش تخرج لنا على بحال الشكل ديال لي كاب بحال شكل الكيكات صغيورين. نتوما على هاد الشكل تلاحظوا نعاود معكم واحده اخرى. دائما كنحاولوا داك الوسط نخويوه باش نحطوه فيه الشوكولات. هاد الكنافه هي تحليه الكنافه تحليه شرقيه من الدول العربيه الشرقيه كيصاوبوها بزاف وما عندهم شي حاجه اساسيه بحال عندنا حنا البريوات والسليل والشباكيه هما في رمضان ضروري عندهم. هما كيديروا بالقشطه بالجبن بالمكسرات. انا اليوم جربتها بالشوكولا هكا وعجباتني جات لذيذه بزاف وقلت نشاركها معكم ان كتجي بنينه بالشوكولات نغيروا هذاك القشطه والمكسرات. ان الطريقه يمكن لك ديريها حتى بالشوكولات وتخلطي مع شويه الكركاع ولا اللوز ولا ديري مكسرات بوحدهم. لكن اليوم انا بغيت بدلت ليها هذاك الحشوه ديال المكسرات والجبنه والقشطه درت هاد الشوكولات جات بي لذيذه بزاف وجربتها وعجبتني. هادشي علاش تشاركتها معكم. هانتوما كتلاحظوا نفس الشيء كنصاوبوا هذاك بحال العشيش وداك الوسط نحطو فيه الشوكولات ونعاودو نغطيوه. كنت نكملوا هذا المول كله اللي عندي غنبقى نستمر على هذا الشكل حتى كله نشكلو بحال هكا. كناخذ كاس كنبقى نبرك عليها مزيان باش تماسك كيف قلت لكم. هانتوما تلاحظوا معايا جميع المراحل. كنتمنى انكم تجربوها انها ساهله وبنينه بزاف. ها عاد نغطي تاني نستمر هكا حتى نكمل كل المول اللي عندي. بعد ما كنساليو هاد التشكيل ديالها وكنبركو عليها بشي كاس باش تماسك بيناتها الفران تقريبا 10 دقائق وكتطيب كتولي محمرة مذهبة غزالة. كتجبديها وتسقيها بالسيرو. غادي نحضروه دابا مجموعين. دابا غادي نبقى حتى نكمل المول وغادي نرجع نوريكم كي كنبرك عليها. هانتوما البنات بعد ما كملت التشكيل ديالها كامل غناخد كاس وغادي نبقى نبرك عليها على هذا الشكل باش تماسك العجينه ما بيناتها من الطيب ما تجيش مفرقه تجي كل طبقه بوحدها. لا هانتوما كتلاحظوا كنبرك عليها مزيان بالكاس. كنجمع دوك الجناب كاع من ديك العجين ونبرك هكا مزيان. بحال هكا وحده بحدا كتبركوا عليها غير بشويه باش
العجين تشد بيناتها لأن فيها الزبدة ما فيها بيض ما والو اللي يجمعها بيناتها. ديك البركة هي اللي غادي الا بركتي هكاك هي اللي غادي تجمع العجين بيناتها، ما تجيش مشتتة على طرف. صافي حتى تنكمل وكنديها الفران، نديرها في الفران يكون على درجة الحرارة تكون متوسطة ما تكونش مجهدة بزاف، لأن كتلاحظوا العجين راه رهيفة رقيقة ما غاديش تبان العافية مجهدة. ديروا العجين تقريبا الفران على 160 درجة، 10 دقائق كافية دغيا كتحمر هي تتولي اللون ديالها مذهب وكتجبديها. صافي من بعد ما كنجبدها من الفران كنسقيوها بالسيرو يكون هو بارد. خصك تحضريه على قبل من سميتو باش يبرد، وهي غتكون سخونه والسيرو بارد. السيرو غادي نحضروه دابا مجموعين بعد ما نديرها في الفران. بالنسبه للسيرو البنات غنحتاجو ليه 2 كيسان ديال سنيده، غنديرو في كاسرونه ونضيفو عليهم كاس ونص ديال الماء. هانتوما تبعوا معايا المراحل باش يجيكم السيرو ناجح وعاقد وما يجيش مرخي بزاف فيه الماء كتير ويفزق عليكم الكنافه. غنخويو هادوك 2 كيسان ديال سنيده في كاسرونه فوق النار ونضيفو عليهم كاس ونص ديال الماء، كاس ونص. خويت نقصت منه هانتوما كاس ونص كي كتلاحظوا ديال الماء فقط. صافي وغنشعلو عليهم النار وغنخليهم كيطبخوا. في الاول غادي نديرو النار مجهده حتى كتبخ لينا السيرو، هي اللي كنقصوا النار نديروها مهيله نحركو باش تذوب سنيده بهذا الشكل. نخليو النار عاليه حتى تطبخ ليكم يطبخ الماء، هي اللي داك يطبخ الماء سنيده هي اللي غادي نقصوا العافيه مزيان. نخليوها النار مهيله بزاف تقريبا 10 دقائق حتى ربع ساعه كافيه وكيوجد. هما دابا هو طبخ السيرو دابا طلعت والغليات يطبخ. غنضيفو عليه معلقه ديال عصير الحامض حتى يطبخ اللي غنضيفو عليه ماشي من الاول، معلقه تاع عصير الحامض. هانتوما كتلاحظوا نضيفو على السيرو ودابا غادي نقصو النار مهيله نديروها نار مهيله ونحسبوا ليه ربع ساعه وكيكون عندنا موجود السيرو خاطر وعاقد مزيان كيكونش خفيف. هما قلت لكم ها هي نقص النار نديرها مهيله. ها هو السيرو كتلاحظوا البنات دابا كيخرج السيرو ناجح 100%، عاقد غزال. سقي به كاع بحال هكا ديك التحليات اللي تيحتاجو السيرو. ممكن لك تصاوبيه وتخليه ما كيخسرش، وقت ما بغيتي تلقايه موجود عندك. هانتوما التحليه ديالتنا هما طابو، هادوك الكنافات راهم طابو ما كتلاحظوا محمرين ذهبيين غزالين. السيرو ها هو كيبان لكم شتو كيخيط واحد عقد زوين. غادي نسقيوهم في نفس الطبق ونخليهم حتى يتشربوا مزيان السيرو ديالهم ويبردوا. هنا غادي نحيدهم ونديرهم في الطبق ديال التقديم. السيرو راه بارد وهما باقي سخان. يلا جبدهم كنسقيوهم هكا في نفس الطاوه في صوبتهم فاش غنخليهم يتسقاو. هانتوما كتلاحظوا كنسقيوهم وعلى حسب الاختيار. بغيتي تسقيهم شويه ما تكتريش، ممكن ليك بغيتي تسقيهم بزاف يكونوا تشربي السيرو بزاف غادي تكتريه. هذوك الشعيرات الرقاق ديال الكنافه حي شويه راه كيسقيهم.
نتوما كتلاحظوا كنخوي شويه كيتسقاو ليا كيجيو رائعين. تنستمر حتى تنكمل كاع الكنافه ديالي اللي عندي، المول كله كنسقيه وكنخليها حتى تتبرد. اللي راه كيتحيدوا بسهوله من المول، ما كيحتاجوا والو، تهزيها هكا بمعلقه وكتحيد، الا ما لاصقين ما والو في المول. لا، واحد 10 دقائق كافيه تتشرب السيلو ديالها وتحيديها. التحليه راه غتعجب الوليدات بزاف لان فيها الشوكولاطو وكتجي بنينه. جربوها ما تندموش، راه كتجي رائعه بزاف. البنات هانتوما الكنافه ديالنا راه بردات، خليتها في المول تتشربات السيرو بردات وحيدتها منو. كنحيدها نزاي من الجنب كتحيد بسهوله ما كتلصق ما والو. قدمتها في الطبق، درت ليها شويه الشوكولاط من الفوق محكوك. هانتوما كتلاحظوا التزيين كيبقى كل حسب الاختيار ديالو، حسب الذوق، كل غادي يقدمها كيف ما بغا. المهم انها كتجي رائعه رائعه بزاف، بنينه بزاف. ما تردوش انكم تجربوها، ما غاديش تندموا. ولا هنا ما بقى لي الا نودعكم ونقول لكم شكرا على المتابعه، وكنتمنى هاد الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم. كنتمنى كذلك انكم تدعموا قناتي مطبخ ام روان بالاشتراك والانضمام اليها، والى اللقاء.